قلت لك اضرب اتصال اف عند اكس صفر في الحالة التالية. عطيتك واحد شحالات صنف راكتبهم لكم دابا. في الحالة الأولى هاي عطيتكم اكس، عطيتكم تناي عطيتكم في اكس زيرو كتساوي 3، اف دي اكس كتساوي اكس كاري ناقص 9 على اكس ناقص 3. هنا اكس اكبر قطعا من 3000، لحقاش الا كانت اكبر او تساوي عوض كي كانت اكبر او تساوي. الا كانت اكبر او تساوي خاصك تحسب اف دو 3. باش تحسب اف دو 3 خديت الداله الاولى خاصك 3 ناقص 3 0. زيرو خصو يكون في المقام ماشي داير قطعا. وعندك اف دو اكس كتساوي اكس كاري ناقص 2 ناقص 2 حيث اكس اصغر او تساوي 3. السؤال دابا قلت لك وعطيتكم واحد الداله اخرى حتى هي غنكتبها لكم هنا. اف دو اكس كتساوي اكس او كاري زائد 2 حيث اكس اصغر من صفر. كان هنا اكبر او تساوي سمحوا لي. عطيتكم اف دو اكس كتساوي سينيس 2 اكس على اكس حيث اكس اصغر قطعا من صفر. وعطيتكم اكس زيرو كتساوي 0. دابا كادو يطبقوا هادشي تصنتو. نحاول نطبق معاكم هادشي هذا تصنتو. غنحاول نشوفو الداله الاولى نحسبو الاتصال. شنو نقول الا بغاتكم اف شنو نقول؟ لدينا قالك ادرس السؤال étudier la continuité au point x0 يعني ادرس اتصال f في النقطة x0. غدير لدينا في الاول اف دو 3 لماذا لا غتاخد هادي قالك فيها او تساوي هي كتساوي 3 او كاري ناقص 2 كتساوي 9 ناقص 2 شحال هي 7. وغندير هو ليميت عندما اكس يؤول 3 موان تاع اف دو اكس ماذا تساوي ليميت عندما اكس يؤول 3 موان مي اف دو اكس. هنا هاي 3 موان هي ديال الله يسر. هاي ديال ناقص اكس او كاري ناقص 2 كتساوي 3 او كاري ناقص 2 هي 9 ناقص 2 هي 7 ياك. غندير اذا ليميت عندما اكس يؤول 3 موان تاع اف دو اكس تساوي اف دو 2 اف دو 3 كتساوي اف دو 3 ياك. لا سمحوا لي فكم كتساوي 7. غندير النتيجه غنجي ناتجه يعني هذه كتساوي 7 ونجي نأطرها مع الامتحان وندير ومنه ليميت عندما اكس يؤول 3 بلس تاع اف 3 موان تاع نعرفكم عندي 3 موان تاع اف تاع اكس كتساوي اف تاع 3. وهذا يعني ان اف متصلة على يسار 3. السلام عليكم. دابا غنمشي على اليمين. دابا عقلوا عطاتنا اتصال اليسار عطاتنا اف متصلة على اليسار. دابا نمشي على اليمين. سمحوا لي نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم. شنو نقول؟ ملي غنرجع سطر نغنسلي هادي غنرجع سطر غندير ولدينا ايضا اف دو 3 كتساوي 7 و ليميت عندما اكس يؤول 3 بلس تاع اف دو اكس ماذا تساوي ليميت عندما اكس يؤول 3 بلس ماذا لا غناخد هاد اكس او كاري ناقص 9 على اكس ناقص 3. لو كنت كانت هنا اكبر او تساوي هنا حيدوها. هنا ميمكنش تحسب اف دو 3 ميمكنش تحسبها بالداله الاولى. دابا اف دو 3 باش تحسبها خاصك تشوف فين كاينه او تساوي كاين عندك في الداله. واش يحسبها لي هنا اف دو 3 كتساوي 3 او كاري ناقص 9 على 3 ناقص 3 وانا غير هذيك الزيرو في المقام هنا. عرفتاش تداوي تساوي ديروها هنا صافي فهمتوني. وكذلك هنا في المثال الثاني تنوصلوا ان شاء الله وغنشرحوا لكم هذه كتساوي هنا تعاود 3 او كاري تساوي ناقص 9 0 3 ناقص 3 0 0 0 شكل غير محدد. فكر معايا كيفاش غتحيدوا الشكل غير محدد. هذه ماشي متطابقة هامة ماشي هي ليميت عندما اكس يؤول 3 بلس
إكس كاري ناقص 3 أو كاري على إكس ناقص 3. وهذه ماشي متطابقة هامة، ماشي هي الليميت عندما إكس يؤول 3 بلس تاع إكس ناقص 3 عامل إكس زائد 3 على إكس ناقص 3. إكس ناقص 3 تستجمع إكس ناقص 3 ما كتساويش الليميت عندما إكس يؤول 3 بلس تاع إكس زائد 3 هي 3 زائد 3 هي 6 ياك. إذا اش غنستنتج؟ إذا الليميت لما إكس يؤول 3 بلس تاع إف دو إكس كتساوي 6. نأطرها لي نهار ندير لي ومنه ليميت عندما إكس يؤول 3 بلس تاع إف دو إكس غتساوي إف دو 3. واش سمحوا لي، واش كتساوي إف دو 3 ولا كتخالف؟ كتخالف إف دو 3. علاش؟ هادي شحال 6 وهادي 7. فهمتوني علاش؟ غدير وبالتالي إف غير متصلة على يمين 3. السلام عليكم. غنخرجو بواحد الخلاصة، غندير واحد الخلاصة، غندير لدينا إف متصلة على اليسار 3 وغير متصلة على يمين 3. إذا إف غير متصلة في النقطة 3. متفقين معايا في هادي؟ عافاكم ولا لا؟ عافاكم واش متفقين معايا في هادي ولا لا؟ غير متصل متفق. دابا نمشي للمثال الثاني، غنحاول نمسح السبورة باش نمشي للمثال الثاني. دابا المثال الثاني عطانا إكس صفر كتساوي 0. شنو غندير؟ تا هو نفس القضية، غندير لدينا ولا نبدلو شوية الريتم، نبدلو شوية السيستم. غندير واحد العرض نديرو دراسة اتصال اف على يمين 0 اللي هو هاد، ونديرو لدينا اف دو 0 اش كيساوي؟ غتعوض 0 او كار زائد جوج، هاهي تساوي جوج. هو اف ليميت لما إكس يؤول 0 بلس هادي 0 بلس تاع إف دو إكس اش كيساوي؟ ليميت تاع إكس أو كاري زائد جوج. درتي هاد الترم الفوقاني لما إكس يؤول 0 بلس هي 0 زائد جوج، 0 أو كاري زائد جوج هي جوج. إذا اش كتسنتج؟ إذا غنستنتج أن ليميت إكس يؤول 0 بلس تاع إف دو إكس كتساوي إف دو 0. لا، كتساوي جوج. ديما كديرو النتيجة عاد كتأطروها، ملي كتأطروها كديروها منه ياك. غنستنتج أن الليميت لما إكس يؤول 0 بلس تاع إف دو إكس غيساوي إف دو 0 اللي هو هاد ياك. وغنديرو بالتالي إف متصلة على يمين 0. متفقين لي اف كونتيني ا غوش دو 0. السلام عليكم. دابا غندوز على اليسار، غدير اون ايتود لا ايتودي، غدير بحال هكا بالفرنسي دراسة اتصال اف على يمين 0، يعني اون ايتود لا كونتينيتي دو اف ا droite دو 0. غدير اون ايتود يعني étude de la continuité. شوف étude de la continuité à droite de 0. Salam alaikum. Étude la continuité de f à droite de 0. Étude la continuité de f à droite de 0. دابا نمشيو à gauche، غنديرو على يسار 0. غندير نفس القضية، لدينا f دو 0 كتساوي هاد ياك. ونجي نحسب هاد الليميت عندما إكس يؤول 0 موان هي تاع الدالة، و عندي الليميت عندما إكس يؤول 0 موان تاع إف دو إكس كيساوي
ليميت عندما إكس يؤول زيرو موان تاع السينيس جوج إكس على إكس. هادي كاين واحد الطريقات اللي باش غيحسب. اش قلت لكم هاد القاعدة؟ هاي ليميت تاع السينيس أ إكس على إكس كتساوي أ، ولكن خاص إكس ديما يؤول لزيرو. قلت لكم هاد القاعدة. قلت لكم كاينة قاعدة أخرى ليميت تاع السينيس أ إكس على أ إكس كتساوي واحد، بحيث إكس هو زيرو، خاص هادي يكون هو نفسهم. ألوغ هادي اش غدير؟ إلا بغا يطبق هاد القاعدة هادي كاين غيدير فيكم كتساوي جوج وغيهني الوقت صافي. ولا كاين غيدير فيكم كتساوي ليميت غيضرب في جوج سينيس جوج إكس على جوج إكس. إكس كتقول زيرو موان، غيعوض هادي باش غيعوض هادي شحال قلنا؟ واحد هي جوج في واحد هي جوج. هاي السلام عليكم. ياك غيدير إذن غيستنتج بلي ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع إف دو إكس غادا تساوي جوج وأطرها. ياك غيدير وبالتالي ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع إف دو إكس غيساوي إف دو زيرو، يعني إف متصلة على يسار صفر. صافي تاقي. دابا نخرج بواحد الخلاصة. هاي غنديرو لدينا اف متصلة على يمين الصفر، و اف متصلة على يسار الصفر. إذا اف متصلة من نقطة الصفر. صافي السلام عليكم. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز واحد المثال واحد آخر. تصنتو المثال الأخير دابا. تصنتو غنحاول نصح السبورة في دوز المثال الآخر. عطاك واحد الدالة جزء هاكا. تصنتو أنا نكتب لكم. قلتلك نعتبر الدالة f on considère la fonction f المعرفة بما يلي qui définit comme suit qui définit المعرفة بما يلي. هاي جزء عطيتك f x تساوي x كاري x كاري ناقص 3x، حيث x أصغر من ناقص واحد. قطعا عطيتك عاوتاني f دو x كتساوي x كاري زائد 4، حيث x غيكون محصور بين ناقص واحد وواحد. وعطيتك f دو x غيساوي جذر x أو كاري زائد واحد زائد جوج، حيث x أكبر من واحد، أكبر أو يساوي واحد. وهنا عطيتكم في كاين أو تساوي. دابا السؤال قلتلك أدرس اتصال f في واحد و ناقص وفي ناقص واحد وفي الصفر. دابا خصك تدرس في واحد وفي ناقص واحد وفي الصفر. يلا أنا نبداو نجاوب شوية شوية. غنقولو أولا دراسة اتصال اف في واحد. غندرسو في واحد هو الأول. دابا كاين واحد، ها كيبان لك الواحد كاين على اليمين كاين على اليسار اللي هو هذا. متفقين؟ ألوغ عندك في واحد عندك دالة معرفة بجزئين، معرفة بهاد الجزء وبهاد الجزء. في كاين اليمين تا واحد هو هذا، واليسار تا واحد هو هذا. ألوغ حتى اش غتكون؟ غتقول دير واحد التير، غدير دراسة اتصال اف على يمين واحد. طبق يمين واحد غدير لدينا
اف دو واحد اش غتساوي؟ جي دير واحد او كار زائد واحد، ها هي زائد جوج. سمحولي نشوف لكم واش الدالة واش هي هاديك ولا لا. اكس كاري زائد واحد زائد جوج، صافي هي صافي هي. اش غتولي هاد؟ هي جي دير جوج زائد جوج. و ليميت عندما اكس يؤول، قالك اضرب اتصال، يعني تقدر تكون الدالة متصلة وتقدر تكون ممتصلاش. متفقين؟ étudier la fonction, la continuité de f sur 1 et sur moins et sur 0. فقط دابا كنحسب حسبت اف دو واحد، خاصني نحسب الليميت عندما اكس يؤول واحد، الليميت تا واحد يعني واحد بلس. دابا انا درت خاصني ندير اتصال على الليميت، يعني خاصني نحسب الليميت عندما اكس يؤول واحد بلس. غيساوي الليميت اكس يؤول واحد بلس تا هي دابا هادي ولا هاي جذر مربع اكس كاري زائد واحد زائد جوج غيساوي جذر مربع واحد او كاري زائد واحد زائد جوج غيساوي جذر مربع جوج زائد جوج. السلام عليكم. اذا اش غنستنتج؟ اذا غنستنتج ان الليميت عندما اكس يؤول واحد بلس تاع اف دو اكس غيساوي جوج، ومنه الليميت عندما اكس يؤول واحد بلس تاع اف دو اكس غيساوي اف تاع واحد. السلام عليكم. اللي هو هاد ياك، يعني ان اف متصلة على يمين واحد. دابا كيف شتو خرجت اف متصلة على يمين تاع واحد. دابا غنمشي ندير واحد العريضة أخرى بحال هادي وغندير دراسة اتصال اف على يسار واحد. كاين يسار تا واحد هو هذا. غندير لدينا اف تا واحد اش كيساوي هكا. غنكتب هادشي نيشان جذر جوج زائد اثنان، هاهو متفقين. و ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس غيساوي ليميت عندما اكس يؤول واحد موان لي اف دو اكس. ها هي اكس كاري ناقص ربعة زائد ربعة غيساوي واحد او كاري زائد ربعة غيساوي خمسة. ياك متفقين. غنحاول مساحة الصفوة نزيد. اذا ليميت اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس غيساوي خمسة. أطر يعني أطر تا شنو هو؟ ساهل. غنقول ومنه ليميت اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس تخالف اف دو واحد. شوف اف دو واحد شحال؟ جذر جوج زائد جوج. فهمتوني؟ فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. غنقول نحاول مساحة السبورة. غنقول يعني أن اف غير متصلة على يسار واحد. على يسار واحد. السلام عليكم. دابا نخرج بواحد الخلاصة. نحاول نمسح السبورة باش نخرج بواحد الخلاصة. غنرجع للدار غندير خلاصة بحال هكا. ندير النقاط غندير لدينا اف متصلة هاي على يمين واحد. هاي كشفنا حنا دابا على يمين واحد وغير متصلة على يسار واحد. إذا اف غير متصلة للنقطة واحد. السلام عليكم. دابا حنا درسنا الليميت تاع واحد والله يسار تساوي واحد. صافي ها حنا درسنا الاتصال الأول. دابا الواحد لقينا الدالة غير متصلة. غنمر دابا لناقص واحد وبقى لي الزيرو. تصنتو لي غنحاول ندير دراسة اتصال اف فاش ناقص واحد. دابا شوف كاين ناقص واحد هاهو كاين على اليسار وعلى اليمين. شنو هو؟
غندير عارضة تا هو بحال قبيلة. غندير دراسة اتصال اف على يمين ناقص واحد. ياك غندير لدينا اف دو واحد. خصني نحسب اف دو واحد. إذا اللي غناخد الأول والثاني داير اف ديال، سمحولي، اف ديال ناقص واحد، حقاش بغيت نحسب في النقطة ناقص واحد. ملي غنحسب اف دو ناقص واحد، واش من الدالة ولا من هاد الدالة؟ غنشوف الدالة اللي فيها أو تساوي. ها ناخد هاد اكس كاري زائد ربعة، هي تولي ناقص واحد أو كاري زائد ربعة، اللي هي أو كاري ديما كيحيد الناقص. واحد زائد ربعة كيساوي خمسة. السلام عليكم. غنحاول نعافاكم بصحة الصبر باش نحاول نكمل لكم هنا. صافي. هاي دابا حسب دابا هادو ناقص واحد. دابا بقات لي خصني نحسب الليميت عندما اكس يقول ناقص واحد بلوس. غندير هو عندي الليميت عندما اكس يقول ناقص واحد بلوس تاع اف دو اكس غيساوي الليميت عندما اكس يقول ناقص واحد بلوس. هنا اللي غناخد هادي ولا هادي. هادي شناهي؟ اكس اصغر من ناقص واحد يعني على اليسار، وهادي اكس اكبر من ناقص واحد. شحال الكتابه هادي راه بحال قلت بحال الكتابه اكس اكبر من ناقص واحد او تساوي. هادي هي الليميت. الو غناخد هاد الدليل اكس كاري زائد ربعة غيساوي ناقص واحد او كاري، عوضت اكس عوضت بناقص واحد زائد ربعة غيساوي خمسة. وغنرجع سطر غندير اذا الليميت عندما اكس يقول ناقص واحد بلس تا اف دو اكس غيساوي خمسة. نأطرها وندير ومنه ليميت عندما اكس يقول ناقص واحد بلس تاع اف دو اكس غيساوي ليا بكم اف دو ناقص واحد. وندير اذا اف متصلة على يمين واحد، يمين ناقص واحد. وغندير دابا دراسة اتصال اف على يسار ناقص واحد. متفقين؟ على يسار ناقص واحد ياك. المهم نخليوه بلا سمحولي اش غنديرو، نخليوه هنا يمين ناقص واحد كيما هنا نديرو بحال عارضة. هاد العارضة غتعاود تكتب غدير دراسة اتصال اف على يسار ناقص واحد. السلام عليكم. دابا تعال، دابا الإشكالية اللي بقات من الدالة غنستعمل هاد الدالة. شنو نقول؟ لدينا اف تاع ناقص واحد اش غيسير؟ جوج اف تاع ناقص واحد. حسبناه. ما نستعملوش الدالة، نستعملو الدالة اللي فيها أو تساوي. عقل باش تحسبو اف دو ناقص واحد غتاخدو الدالة اللي فيها هادي أو تساوي، أو تساوي ناقص واحد، أو تساوي. صافي. شحال خرجتينا؟ خمسة. و ليميت عندما اكس يقول ناقص واحد موان تاع اف دو اكس اش غيساوي؟ ليميت عندما اكس يقول ناقص واحد موان إلا اللي غتاخد هادي اكس كاري ناقص تلاتة اكس. دابا نعوض اكس بناقص واحد غتولي جوج ناقص واحد او كاري ياك ناقص تلاتة ناقص واحد. عوضت اكس عوضت بناقص واحد اش غتولي؟ جوج في واحد او كاري كيحيدلك الناقص. ناقص ناقص زائد تلاتة غتولي جوج زائد تلاتة هي خمسة. واش خمسة كتساوي خمسة؟ كتساوي. إذا شنو هو في الآخر؟ إذا غنكتب بحال إذا ليميت عندما إكس يقول ناقص واحد موان تاع اف دو إكس كيساوي خمسة. ونجي نأطرو تاوي ونجي نديرو منه ليميت عندما إكس يقول ناقص واحد موان تاع اف دو إكس يساوي اف تاع ناقص واحد. متفقين ولا لا؟ متفقين. هاديك الساعة غنرجع سطر غندير يعني أن اف متصلة على يسار ناقص واحد.
دابا غنمشي لواحد الخلاصه، غندير خلاصه هادشي، غنحاول نكتب هنا خلاصه. هاهي خلاصة تاع هادشي. اف متصلة على يمين صفر، هاي على يمين ناقص واحد، سمحولي، ومتصلة على يسار ناقص واحد. إذا اف متصلة في النقطة ناقص واحد. السلام عليكم. متفقين معايا في هادو ولا لا عافاكم؟ متفقين. دابا بقات لي دابا في النقطة صفر. غنمسح السبورة باش نحاول ندير واحد العريضة، وندير دراسة اتصال اف صفر. دابا الصفر كاع ما كاينش من عندك الصفر، كاين ناقص واحد وواحد وواحد وناقص واحد. دابا سمحولي، دابا الصفر في كاين على هنا مجال صفر. شنو هي اكس اكبر من واحد؟ معناه راه هو المجال واحد بلس لانفيني. شنو اكس اصغر من ناقص واحد؟ معناه ان اكس كتنجم المجال ولكن موازن مفتوح، لقاش عندي قطع. شنو اكس محصورة بين هادو؟ معناه ان اكس كتنجم المجال ناقص واحد مغلق لحقاش عندي او تساوي واحد مفتوح لحقاش عندي قطع. دابا الزيرو في كاين بين واحد بلس لانفيني؟ لا. وانا في الموازنة؟ لا. كاين بين ناقص واحد وواحد. الو هنا داير غناخد هاد الدالة هادي باش نحسب صورة الصفر بهاد الدالة. عرفتي علاش؟ الدالة لي ما فيهاش صفر، الدالة دي ما فيهاش صفر، هاد الدالة فيها الصفر. هاد الدالة هي اللي المجال تاعها كيحتوي على الصفر. هاو متفقين. الوغ شنو نقول رجع سطر ندير لدينا اف دو زيرو، نعوض زيرو او كاري زائد ربعة هي ربعة و ياك مساحة السبورة هادي و ليميت عندما اكس يؤول زيرو تاع اف دو اكس. هنا ما حسبش زيرو بلس ولا زيرو موان، راه عندي زيرو واحد، اصلا ما عنديش هنا دالة مجزئة، هنا عندي دالة وحدة فيها الزيرو. اش قلنا هادي؟ قلنا المجال هو ناقص واحد واحد، يعني هنا في كاين الزيرو. اش عندي؟ راه عندي دالة وحدة، اذا غناخد ليميت عندما اكس يؤول زيرو صافي تاع اف دو اكس. اش غتساوي؟ ليميت عندما اكس يؤول زيرو تاع اكس كاري زائد ربعة. غنعوض زيرو او كاري زائد ربعة يساوي ربعة. اذا ليميت لما اكس يؤول زيرو تاع اف دو اكس يساوي أربعة. السلام عليكم. وبالتالي ليميت عندما اكس يؤول زيرو تاع اف دو اكس يساوي اف دو زيرو، يعني اف متصلة في النقطة صفر. السلام عليكم. متفقين؟ المهم بهاد الحصة نكون مشيت معكم بهاد الفقرة هادي. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز الدالة الجزء الصحيح الخاصة بالعلوم الرياضية، ومورا غنحاول ندوز المبرمجات القيم الوسيطية اللي غتصحاب العلوم الرياضية والعلوم التجريبية ان شاء الله. يلا نخليكم دابا في امان الله.